السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي من عين مليلية، toujours 2 جويلية 2020 من أمام مقر ثانوية هاي القمامة يحضر المسجد تاع الصحابة، toujours elle est là, elle grandit.